ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. بختفي ونرجع بقى بحاجة مفيش منها. هنتكلم النهاردة عن غسول. انا كنت مجربة عادي، حاجة بره الصندوق خالص، بس انا قلت لازم اخوض هذه التجربة ولازم اجربه، وبالفعل انا جربته. فجاية اقول لكم قد ايه هو حلو ازاي ووحش ازاي ونجيبه منين وسعره كام والايه وكده كده كده كده. فيلا بينا مع بعض نبدأ الفيديو. حاجة خالص ان الغسول اللي هتكلم عنه النهارده ده غسول طبيعي. طبيعي بمعنى ايه؟ بان كل المنتجات اللي فيه هي طبيعية، هو معمول اصلا بمنتجات طبيعية، مش بيتجاب من الصيدلية. هو مش طبي، هو مش تجميلي، هو طبيعي. كل المنتجات اللي فيه معمولة بحاجات طبيعية جدا. اول ما نقول اسمه هنعرف احنا ليه بنقول طبيعي. انا كنت جايباه بفلوسي عادي، مش اعلان، مش اي حاجه خالص. انا رحت اشتريته عادي وخدت هذه التجربه، وقلت لازم اجربه ونشوف هو حلو ولا لا. كان نوع من ان انا كنت عايزه اغير الحاجات المعتاده اللي الانسان بيستخدمها عادي، فقلت خلاص ممكن اجرب استخدم حاجه طبيعيه للبشره اكتر. هنشوف هيبقى ايه هو اللي احنا عمالين نتكلم عنه ده. هو الغسول بتاع امتنان ده. طبعا دي حاجه انا اول مره اصلا اتكلم عنها، لان هي بره الموضوع خالص. بره كان بره عقلي ان انا اجيبها، بس كده عليا فتره قعدت ادور على حاجات مختلفه وجديده. فقلت خلاص انا ممكن اجيب الغسول ده في منه كذا نوع، مش ده بس خالص. في منه كذا نوع، بس انا جبت ده لان ده كان للبشره الدهنيه، عشان في زيت شجره الشاي. فطبعا اي بشره دهنيه بتبقى معرضه للحبوب بتبقى فاهمه يعني ايه زيت شجره الشاي ده مفيد قد ايه. فعشان كده انا فضلت ده بالذات. طيب ده تجربتي معاه كانت ايه؟ اول مره استخدمته، اول حوالي 3 4 مرات انا استخدمت الغسول ده، كان بينشف لي وشي بشكل مش طبيعي، لدرجه ان انا قلت انا هوقفه ومش هكمل التجربه دي ومش عايزاها ومش هاخدها ومش مشكله. انا موافقه وراضيه عن الفلوس اللي انا رميتها في الارض، بس ما نشفش وشي بالشكل ده. كنت مهما استخدم من المرطبات هو برضه وشي نشف جدا. بس خلاص ريحت كده كام يوم، قلت خلاص نديله التيست كمان. بصراحه لما اديته التيست التاني وضح قد ايه ان هو كنت انا ظلماه، او كان ممكن ان هو لسه جديد على البشره، فكانت البشره بتتاخد عليه. طيب لو انتي بشرتك مش دهنيه قوي، ما اعتقدش ان انتي هتفضلي الغسول ده، لانه هينشف لك بشرتك. فممكن نرشحه للبشره الدهنيه او مختلط. غير كده بلاش نستخدمه عشان هينشف لك بشرتك كده. طيب انا بعد ما اديته تجربه تانية وقلت خلاص سكيب الاولى وهنستخدمه تاني. بصراحه غسول تحفه. ريحته تقيله جدا ووحشه. ريحته تقيله ووحشه، بس قصاد النتائج اللي هو بيديهالك في بشرتك هتقولي بالنسبه لك عادي، يعني انتي مجرد ما تغسلي بشرتك بيه وتنشفي بشرتك خلاص الموضوع خلص، فمش مشكله يا عم اللي بعده عادي. طيب هو يستحق اللي انا اتكلم عنه. الغسول ده انا بجربه من شهر 3، من اول شهر 3 بالظبط. باين ان هو هيقعد معاكي قد ايه، يعني ممكن يقعد معاكي مثلا نص سنه ولا حاجه. هو قاعد معاكي غسول اهو كامل، بس في شويه على فكره وفي منه كام شويه اتكبوا منه. فهو واضح جدا ان هو قد ايه هيقعد معاكي قاعده محترمه، بالرغم من انه سعره مش غالي. عشان مثلا اقول لك مش هتحتاجي تغيريه كل كام شهر او تجيبي غيره، لا. هيقعد معاكي كميه محترمه جدا، يعني انا بجربه من شهر 3 واحنا دلوقتي في شهر 7، في اواخر شهر 7، ولسه باقي ان هو ممكن مثلا دول يقعد مثلا شهر كمان، شهر ونص. بيرجع لاستخدامك انت، بيرجع لكميه الشويه اللي انت بتاخديهم في البوم الواحده، فده بيرجع لك انت، مالناش دعوه بيه. ولكن هو من اقل، يعني هو انت لو خدتي بوم واحده كده اهو عملتي كده هيظبط الدنيا معاكي جدا. لو حاسه انه مش كفايه خلاص ممكن تاخدي 2 3 عادي براحتك جدا، ده استخدامك انت. بس هو
ككمية هيقعد معاكي كتير جدا جدا جدا. هنشتريه منين؟ انا كنت مشترياه من الفرع بتاع امتنان نفسه. ممكن ادور على الفروع بتاعت امتنان كلها واحطها لكم تحت، وممكن تشوفي اقرب فرع ليكي وتشتريه عادي، يعني تشتريه من الستور بتاع الفرع نفسه او البراند نفسها. معرفش بيتباع بره ولا لا، وانا مش هفضل ان انت تجيبيه من بره، هو بتاع امتنان هاتيه من امتنان وريحي دماغك، على الاقل تبقي واثقه فيه ثقه تامه. سعره كان كام؟ سعره كان 150 جنيه. خدتوا الجميل كمية ترطيب ب150 جنيه، وهيقعد معاكي كمية انت واحفادك واولاد اولادك ممكن تستخدميه ويفضل قاعد معاكي عادي. هيعمل ايه لبشرتك؟ هيريح بشرتك. مش هقولك هيديكي نضارة، مش هيديكي نضارة، مش هقولك هيفتح بشرتك واو هتخلي مش هقولك كل ده لانه مش هيعمل، بس هيريح بشرتك. هتحسي ان انت بشرتك هادية، بشرة عادية خالص، بشرة مفيهاش أي حاجة، مفيهاش أي حاجة حرفيا حرفيا. ربنا يستر على وشي، ساعة ما استخدمته أنا وشي بيطلع وش حبوب خالص. مش إعلان، مش إعلان، بس بجد ربنا يستر على بشرتي. هو ما طلعلكيش حبوب خالص، إن هو بيقضي على ده، ولو ما عندكيش ده هو مش هيطلعلك حبوب جديدة، ولو طلعلك حبوب في الأول فده هيبقى عشان لسه بشرتك داخلها منتج جديد، فهي لسه بتتأخد او بتتطبق على مكونات المنتج الجديد. فلو عمل كده معاكي في الاول او نشفلك بشرتك او اي حاجه خالص، ما تيأسيش وما تحسيش انه خلاص انا رميت فلوسي في الارض. لا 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 خالص، اديله فرصه تانية، هتحسي وهتشوفي قد ايه بجد ان هو جميل وحلو جدا جدا جدا. وجيل خالص، مش تقيل خالص، مش تقيل خالص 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 خالص. هو بشجرة الشاي وبشجرة الشاي والشاي الأخضر، فرهيب. أي حد بشرته دهنية فيها حبوب يبقى فاهم قد ايه ان ده مكوناته بالنسبة لنا هتبقى رهيبة جدا. هنستخدمه ازاي؟ ودي حاجة ان قعدت فترة شوية على ما افهم هو هيستخدمه ازاي. هتاخدي منه ضامن الأول، ايا كان هتاخدي واحدة، هتاخدي اتنين، هتاخدي من حسب، مش ده المشكلة عندنا دلوقتي. بايدك ما تحطيش هنا، هتقعدي تعملي كده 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 شويه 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 محترمين لغايه لما تلاقي هو طبيعي. فمش هيرخي معاكي من الاول لان مفهوش حاجه تديكي رغوه كتير على فلوسك، هو طبيعي كل منتجاته طبيعيه. فهو يبقى متعمد اكتر ان انت عايزك شويه كده لغايه لما يبدا يعمل معاكي رغوه كتيره. بعد كده هتبداي توزعيها على بشرتك عادي وتدعكي. لو بتغسلي بشرتك كويس ايا كانت بتغسليها ازاي، بتغسلي بحركات دائريه، بتغسليها كده واغسلي بشويه، يعني ما تحطوش كده على بشرتك وتروحي غسله بشرتك على طول، مش حاجه على بشرتك، حاجه كده مش حاجه. احنا عايزين نغسل بشرتنا كويس عشان يديكي نتيجه كويسه. لو في حبوب هو يعرف حتى يتعامل او يتفاعل مع الحبوب دي فيشيلها لك، لو في بتمه يموتها، لو اي حاجه طالعه هو يدفنها على طول. فاهم حاجه ان انت تستخدميه كويس علشان تشوفي منه نتيجه كويسه. انا قلت سعره، قلت كميته، ان هي تقعد معاكي دي انت احفادك، فما تقلقيش من ده. قلت بنستخدم ازاي، قلت بنجيبه منين، وقلت هو لبشره مختلطه ودهنيه، غير كده ما تستخدموش. في انواع تانية، في نوع تاني للبشره الحساسه، وفي نوع بيتهيألي للبشره العاديه او المختلطه، انا مش متذكره بس ممكن احط لكم صورهم هنا. بس ده لو انتي دهنية مختلطة يعني ده حتى لو اللي في المكان قالك لا خدي واحد تاني، لا دهنية ده عشان ده هينجز معاكي من الاخر. هو ده فيه ده، وفي اتنين كمان، في واحد بالعسل ده في الاغلب ما بيكونش متوفر دايما، وفي واحد تاني ده متوفر دايما. بس لو انتي بشرة ده عقبال ما نجرب الباقي ونتكلم عنهم كلهم ونبقى ظبطنا الدنيا. انا كده ممكن يكون الفيديو كان طويل شويه، بس انا كنت بحاول الملم كل حاجه عنه، ومش اعلان، مش اعلان خالص، بس هو حقيقي رهيب وكان يستحق ان انا اتكلم عنه، بالذات ان انا سبته بجد لما اخلص منه كميه محترمه وابقى اديته بجد يعني تجربه كتير قوي قوي عشان لما اقدر اتكلم واطلع اتكلم عنه واقول كذا يبقى هو كذا على طول. انا مش بجامله ومش بديله حاجه هي مش فيه. انا كده خلصت الفيديو، واشوفكم فيديو تاني جديد. وما تنسوش تشتركوا في القناه علشان اغلب الناس اللي بتتفرج هم اصلا مش مشتركين في القناه، فليه بقى احنا لازم نشترك في القناه؟ كده ما ينفعش خالص. فاشوفكم فيديو تاني وجديد.